جزاك الله طيب الله. جزاك الله. حدائق ونابا. الله. جزاك الله رحمة الله والديك. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. جزاك الله جزاك الله. جزاك الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. الله. جزاك الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا. جزاك الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. الله. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. الله. ذلك اليوم الحق. ذلك اليوم الحق. الله. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. الله. جزاكم الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. الله